هذا c'est un virus اللي معروف، هذا فيروس كورونا. علاه كورونا؟ عنده forme تاج، la forme تاع تاج. كيما تاج. Forme تاع تاج، نعيطوا له الكورونا. هذا الفيروس وش هو الخصوصيات تاعو par rapport الفيروس الاخر؟ انه فيروس معدي جدا، très contagieux، ينتقل بطريقة سريعة جدا. وحنا هذه الطريقة الانتقال تاعو، بصح كي تشوف الدراسات اللي داروا وتشوف par exemple التحاليل والحوايج اللي داروا في la Chine ولا في l'Italie، tout نشوفوا باللي هو الانتشار تاعو، هو الخطورة تاعو تتمحور في انتشاره السريع. وحنا الانتشار السريع علاه يقلقنا؟ Parce que كي ينتشر في مجتمع ما نخافوا ظفرات الجينية نتاع يتحول، c'est-à-dire اكتساب les mutations، c'est mutations génétiques.